وسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد تكميل محمد وتوكيل محمد وتفضيل محمد وتنزيل محمد. صل على محمد صل على كتف محمد وكشف محمد وحرف محمد وشرف محمد. اللهم صل على محمد صل على حدة شدة جدة ركة رفة محمد. اللهم صل على محمد صل على جمال محمد وكمال محمد وخصال محمد ومعال محمد وقال محمد وإقبال محمد وانتقال محمد. صل على محمد صل على عدل وصدل وعقل ونقل ونفل محمد. صل على محمد صل على محمد حنین بدر محمد وظہر عصر محمد وعشاء فجر محمد وحضر سفر محمد وعلى ابی بکر محمد. صل على محمد نصاب محمد وجواب محمد وکتاب محمد ومعاب محمد ومتاب محمد وشباب محمد وخطاب محمد وعلى عمر بن خطاب محمد. صل على محمد صل على برهان محمد وفرقان وبدوان وجزوان ونسيان محمد ولسان محمد وعرفان وإيقان وتبيان وأحيان وإيمان محمد وعلى عثمان بن عفان محمد. صل على محمد صل على جلي كفي نقي ولي محمد وعلى علي محمد. صل على محمد شفيقنا محمد وأشفقنا محمد رفيقنا محمد وأرفقنا محمد رقيقنا محمد وأرققنا محمد. صل على محمد آلانا وأولانا وأجلانا وأجلانا وأزهانا وأتقانا وآمرنا محمد. صل على محمد إعلاننا محمد وعنواننا محمد في قلب جناننا محمد ورونق أجفاننا محمد. اللهم صل على محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم مالك بر رؤوف